لي هذاك البطريق اللي يخرج في الجزائر، هذا خاوتي في حاله انقراض. يحدث في الجزائر. شاهد ظهور بطريق في السواحل الجزائرية، وحسب صاحب الفيديو أن هذا البطريق مهدد بالانقراض. تابع الفيديو. عليكم خاوتي، هاوليك هذاك البطريق اللي يخرج في الجزائر، هذا خاوتي في حاله انقراض. وجبنا الجزائر لازم نتهلاو فيه ونرجعوه للبحر. هاك شو هذا خرج من البحر وخرج برا البحر، موبيطون اليوم كيف خرج من اهل الفور طلقوا في.